اهلا وسهلا. اهلا وسهلا دكتور. قول لي يا سيدي. كان في سؤال المره اللي فاتت ما لحقتش اساله. قبل كده كنا اتكلمنا انه في قراءه عامه للنفس وقراءه خاصه. احنا كنا اتكلمنا في القراءه العامه، لكن محتاجين اللي هي ايه بقى القراءه العامه؟ كنا محتاجين شويه في القراءه اللي الخاصه. هي ايه القراءه العامه عشان نراجع مع بعض، اللي هي المخلوقيه، الحاجه، نعم. الالم، اللذه، اللذة. اللي دخلنا بقى في حته التعبير وحاجه الحاجه والكلام ده. نتوقف بقى عن القراءه الخاصه. انا اعرف ان انا مخلوق او مخلوقه. طب انا اعرف عبد الرحمن ازاي؟ انا اللي اختلف عن غيري. فاكر كنا قلنا انه في حاجه اسمها كراسه قراءه النفس. طيب، او قلنا حتى مش بالضروره هي، ممكن اختلي بنفسي واقعد. نصيحتي هنا ايه؟ اللي انا محتاج اعرفه كيف وصلت الى ما انا فيه الان. ايه اللي خلاني عبد الرحمن اللي قاعد قدامك دلوقتي؟ اكيد انا عديت على بيئه اقصد بيئه اجتماعيه، مش البيئه اللي هي باللفظ العامي عندنا اللي هي البيئه يعني بين قوسين الدنيئه، لا، بيئه، بيت، مجتمع، شارع، سوق، مسجد، مركز قرآني، نادي شباب، مش عارف ايه، الى اخره الى اخره الى اخره. طيب، الكلام ده انا اختصرته في حاجه اسمها كراسه قراءه النفس. اللي انا بنصح بيه عاده انه الشخص يدي نفسه كل يوم 40 دقيقه ماكسيموم ساعه قبل النوم. كل يوم. ده كمرحله اولى، بعد كده مش هيحتاج الكلام ده. يعمل ايه؟ اطفي الموبايل، ابعد عن اي مشتت، ابعد عن الناس. فاكر لما قلت لك افتح الباب في الصالون وخرج الناس؟ ايوه. اقعد مع نفسي بقى. طب اعمل ايه؟ امسك الكراسه كل يوم بمعدل 40 دقيقه. وانا مقسم الكراسه بمراحل فصليه. اول 6 سنين، من 6 للبلوغ، فصل البلوغ لوحده. من البلوغ للثانويه العامه، الثانويه العامه جامعه او معهد او كليه او تفر، الشغل، الارتباط، الخطبه، الفرح، لدرجه الطلاق. طيب، الغرض ان انا اعرف انا مين. والاسئله انا صغتها بطريقه ما فيهاش ايحاء، اللي هو هل تتذكر ان اباك كان شخصا لا ما فيش. فاكر ايه عن بابا؟ مامتك كانت عامله ايه؟ العلاقه بين والدك ووالدتك كانت. اسئله مجرده علشان انا افتكر نفسي واحداث تاريخ نفسي كيف اوصلتني الى هنا. يعني انا ببص كده على نفسي وكاننا بشرحها. طيب، اوكي، خلصنا الكلام ده كله. طب وبعدين؟ دايما الناس بيسالوا السؤال ده. بعد ما انت شرحت نفسك وقراتها، هيتطلب منك الكلام ده انك تعرف ايه نقاط ضعفك، ايه الحاجات اللي لما جيت عليها لقيت انك انت متردد انك تكتبها. ياما قيل لي الموضوع ده، دكتور هو انا ليه لما بخش الفصل ده ابقى عايز اتهرب، وفجاه الاقي 100 حاجه عايز اعملها الا ان انا اخش في الفصل ده. احد الاخوه مره كلمني قال لي دكتور عندنا حاله غريبه، مامتي صحيت النهارده وللاسف مارست ممارسه مش فاهمينها، فجاه كانت عايزه تخرج من البيت من غير حجاب وبطريقه بقت تتكلم حاجات بتلخبط ومش عارف ايه. راحوا للدكتور نفسي، فشخصت على انها اكتئاب ذهاني. طيب، داخله في حاله اكتئاب وفيها هلوسه والكلام ده. قلت له بص، مامتك عندها قد ايه؟ قال لي يعني في اوسط الستينات. قلت له انا انصح بكراسه قراءه النفس، بس غالبا هتحتاج حد يساعدها. ممكن تساعدها؟ قال لي ممكن اساعدها طبعا. قلت له هتصبر لانه فيها حاجات ممكن ما تقبلش انها تتقال في وجودك. قال لي مش مشكله، خلي الموضوع ده عندي. وفعلا بدا معاها شويه شويه واقتنعت انها تبدا. طيب، كلمني بعد كده قال لي طبعا في تفصيل، يعني قال لي ما بتكتبش، ممكن تسجل صوت. قلت له المهم يخرج منها التعبير ده. يعني ما ينفعش بس تقرا انا عارفه، لا، لازم يطلع الكلام ده منها كتابه او صوت. قال لي يا دكتور في حاجه غريبه، مامتي كل ما نحاول نقرب من فصل الارتباط تروح شغله نفسها في اي حاجه الا الكراسه. قلت له هنا مربط الفرس، ركز عليها في الكلام ده. قال لي اجبرها؟ قلت له اجبرها. قال لي بس مامتي. قلت له اعتبر نفسك تمسك بمبضع الجراح وهتؤلمها علشان تطلع منها السم اللي جواها. طيب، عندت معاه يوم يومين 3 4، في الاخر قال لها بص لو ما عملتيش الكلام ده انا هسيبك، مش هتشوفيني ومش عارف، وهي بتحبه طبعا فضغط عليه ابتزاز عاطفي يعني. قالت له خلاص بس انا عايز اعمل الكلام ده لوحدي. وسجلت الصوت. هو راح عامل ايه؟ سجل من غير ما يقول لها
انه الكلام اللي انت هتقوليه هيبقى متسجل عندي. بدأت تتكلم في حاجات عمرها ما اتقالت قدامهم. كره الايام الاولى للجواز، وكل حاجه حصلت في بيت اهل الزوج. حماتها واخو جوزها الكبير ومش عارف ايه يقول فجأة بعد الكلام ده، يقول يا دكتور فجأة لقيت ماما بتعمل حاجات غريبة، بترفض لبابا اي طلب. انا في عندي معازيم، اشتري لهم من المطعم، انا مش هطبخ حاجة. قلت له امك رجعت لايام الارتباط الاولى فبتتمرد بعد 40 سنة جواز. كأنها بتنتقم مثلا اللي كان بيحصل. بالظبط، كل حاجة بتخرج دلوقتي. طيب قلت له اسمح لها بالكلام ده، ولازم باباك يعرف انه لو ما عملتش الكلام ده دلوقتي الله اعلم هتوصل لحد فين. خرجت كل حاجه، بقت تتمرد بشكل غريب، فجاه بقت عايزه تطلع تروح دورات تدريبيه وتحضر دروس ومش عارف ايه. والحمد لله كان الاب متعاون نوعا ما. في يوم من الايام كلمني، كنت في امريكا، قال لي يا دكتور انا في قدامي منظر والله نفسي تبقى معانا وتشوف. قلت له ايه؟ قال لي احنا على البحر، ماما وبابا بيتمشوا وكأنهم لسه خاطبين جديد. سبحان الله. قلت له بالظبط، كل حاجه طلعت. طيب الكلام ده كله عشان كراسة قراءة النفس طلعت حاجات ما كانتش شايفاها اصلا. طيب يقدر الله سبحانه وتعالى بعد المكالمه دي باسبوعين الاب يتوفى. كلمني الاخ بيقول لي مامتي بتعيط على بابا بطريقه ما كنتش اتخيلها لكميه الكره اللي كان موجود قبل كده. قلت له تصور لو انه قراءة النفس ما كانتش اتعملت، ولو ما خرجتش كل حاجة كانت جواها، كان دلوقتي هيبقى موقفها ايه؟ لا عارفة تعيط عليه ولا تكرهه ولا تدعي عليه في جهنم ولا مش عارف. انما بمجرد انه كل الكلام طلع خلاص. وده برضو لما هنيجي على التخلية هنفسر فيه اكتر. لكن كراسة قراءة النفس، قراءتي لنفسي هتخليني اعرف في جوايا ايه. هذا الكائن المجهول بالنسبة لي هو فيه ايه. أكرر تاني، أنا محتاج أعرف نقاط ضعفي، نقاط قوتي، إيه الحاجات اللي وقفت عندها وحسيت إنها كانت عاملة لي قلق. لما جبت سيرة المدرسة قلقت، لما جبت سيرة الصحاب ومش عارف إيه قلقت، لما جبت سيرة الارتباط والخطبة والمش عارف إيه حسيت إن أنا هنا متكركب بتهرب. ده اللي مطلوب. الكلام ده غرضه زي ما قلت إن أنا أعرف نفسي. السؤال اللي دايما بيتسأل، طب يا دكتور لو أنا ما قريتش نفسي إيه المشكلة؟ شوف الآية القرآنية بتقول لك إيه؟ بل الإنسان على نفسه إيه؟ بصيرة ولو ألقى معاذيره. أنت أكتر حد بيعرف نفسك، فما عندكش حجة تقول أنا ما بعرفش نفسي. عشان كده بالمناسبة إحنا قراءة النفس في فقه النفس بنسميها إيه؟ الاستبصار والتبصر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. أنت تعرف نفسك، بس في حواجز كتيرة بينك وبين نفسك. عشان كده بقول لك اطفي التليفون، خرج الناس، عشان الحواجز دي تقل شوية شوية. طب لو انا ما عرفتش نفسي هيحصل ايه؟ سؤال يعني منطقي. أيوة. لو انت ما عرفتش نفسك الناس هتضحك عليك بحاجات، هيقولوا لك انك انت كده وتصدق. ليه؟ لانك ما تعرفش نفسك. انت عارف انك انت شخص، انت شكلك كده طبيب، ادرس طب. انت ما تعرفش نفسك تروح تدرس طب. لا اقول لك ايه، لا مش طبيب، انت مهندس، انت باين بتاع خطابه والقاء ومش عارف ايه والكلام ده. لما انت ما تعرفش نفسك تلقائيا ستترك نفسك ضحيه لفلسفات الاخرين وسفسطات الاخرين، وبين قوسين الاخرين هيلعبوا بيك زي ما هم عايزين لانك انت ما تعرفش نفسك. وبالتالي قراءه النفس مهمه جدا. لكن الكلام ده فيه مشكله. في سؤال اتفضل. طب دكتور، بالنسبه للمثال الاخير اللي حضرتك ذكرته، هل مجرد ان انا اللي هو بتاع السيده اللي كان عندها مشكله، طيب هل مجرد ان انا اطلع اصارح نفسي بالنقاط اللي كانت مسببه لي مشكله او معيشاني في هم، هل مجرد ان انا اطلعها للسطح هل ده كفيل ان كل المشاكل تتحل؟ جميل. في ماده كراسه قراءه النفس اللي انا اصلا ناشرها على الانترنت، انا حاطط نماذج لرسائل جات لنا لناس انا عمري ما قابلتهم ولا جوه العياده ولا، لمجرد انهم قروا ماده كراسه قراءه النفس، نزلوها من النت وبعتوا رسائل شكر. يا دكتور شكرا، المساله اتحلت. يا دكتور انا كنت بروح لدكاتره بتعالج من كذا وكذا وكذا، المساله اتحلت. بس هل هذا يعني انه الكل؟ لا. البعض ممكن يقول لك المساله اتحلت، البعض ممكن يقول لك
انا في عندي كام سؤال كده بعد ما قريت نفسي حاسس ان انا لازم اقعد معاك او لازم اقعد مع حد من اهل الاختصاص مثلا. البعض ممكن يقول لا انا بعد ما قريت اللي انا قريته اكتشفت انه في بلاوي. طيب تعتمد بقى على الشخصيه، ضعفها، قوتها، مدى تغلغل المسائل جوه. المهم انه على الاقل ان انا قعدت وعرفت فيه ايه جوه. احسن ما فاكر لما كنا بنقول المجهول متعلق بالخوف. نعم. تصور لما بتبقى قاعد مع تصور لو انت قاعد معايا وانت ما تعرفنيش، غالب الظن انك هتبقى متخوف مني. اقلب بقى كلمه قاعد معايا لكلمه قاعد مع نفسك وما تعرفهاش. غالب الظن هيبقى انك لما تقعد معاها هيحصل ايه؟ هتتوجس وهتخشى منها، بل اكثر من ذلك هتبقى اصلا مش طايق انك تقعد معاها وتتهرب منها لاي حاجه، تليفون، ميوزك، يوتيوب، مش عارف ايه، سناب شات، انستجرام. المهم ما اقعدش مع نفسي لان انا عارف انها لو قعدت تتكلم هتسمعني حاجات انا مش عايز اسمعها. انا بعد الكلام ده افتكرت احد اصدقائي كان والده دايما يعمل كل اسبوع جلسه في البيت كده، يقعدوا مع بعض يصارحوا بعض بكل حاجه حصلت. جميل. اي موقف زعلهم، اي حاجه حصلت بينهم. جميل. فانا كنت ملاحظ ان بيت سعيد جدا، ولما سمعت يعني دلوقتي عرفت السر يعني اللي حصل. لعله هذا احد الاسرار. فاكر انا كنت جبت لك مثال كعب بن مالك في تخلفه عن غزوه تبوك. نعم. هديك مثال لعلنا ننهي فيه الجلسه دي. في بدايه الحديث بيقول ايه؟ لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها قط إلا في غزوة تبوك، غير أني كنت قد تخلفت في غزوة بدر. أنت تقف كده وتتساءل السؤال ده. نعم، بعد المقدمة الإيجابية تطلع كمان متخلف في غزوة بدر وشايف نفسك قوي. بص بقى يقول لك إيه؟ غير أنه لم يعاتب أحدا تخلف عنه. يعني قراءته لنفسه عارفة الظروف اللي حصلت، فمش هيجي حد بسهولة يخطئه لأنه هو عارف الظرف. أن النبي لم يعاتب أحدا تخلف عنه، إنما خرج في طلب عير قريش حتى جمع الله بينهما على غير ميعاد. بعدين يروح قايل إيه؟ ولقد شهدت مع رسول الله ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام. بص تقدير النفس بقى. وما أحب أن لي بها مشهد بدر وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. الله. الناس كلهم بيفتكروا بدر بس أنا ما يهمنيش، أنا يهمني ليلة العقبة اللي كنا ناس قليلين قوي. تقدير النفس. تقدير النفس. بس أنا الكلام ده ليه؟ لأنه هو قاري نفسه أصلا. راح قايل إيه؟ وكان من خبري حين تخلفت عن رسول الله أني لم أكن قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عن والله ما جمعت راحلتين بقى يشرح نفسه بطريقة وكأنك قاعد مع طبيب نفسي من الطراز الأول. لأنه قاري نفسه، بس قاري نفسه بجد وقاري نفسه بقبول، وده يمكن يعني هنتكلم عليه لاحقا. انما فكره انك تقرا نفسك، انا قلت ان انا هنهي بمثال كعب، لكن افتكرت حاجه دلوقتي. حصل معايا موقف شخصيا، كنت مع صاحبي في دبي. صاحبي لاحظ حاجه، ان احنا في مطعم فاست فود مشهور، كل ما كنت بعدي قدامه ابتسم. فصاحبي مره قال لي انت ايه حكايتك؟ ايه حكايتك مع المطعم ده؟ قلت له ده مثال كويس على حته قراءه النفس. قال لي ليه؟ قلت له تصور لو انا مش قارئ نفسي وانت سالتني السؤال ده، هبقى ايه ده؟ هو انا صحيح وانا ايه حكايتي مع المطعم ده؟ واخش بقى في حته انه يا ترى هو حصل لي حاجه في المطعم ده وانا مش عارف، واروح طبيب نفسي بقى وايه حكايتي مع المطعم وانا خايف ان انا اتجنن في يوم من الايام، واطلع بقى ويدخلني الطبيب في حكايه الله اعلم بقى، وحد متحرش فيا وانا صغير في المطعم، وكل ده ممكن يبقى ملوش اي علاقه بالصحه. قلت له كل المساله وما فيها انه انا لما كنت صغير واتنقلنا من العراق الى الكويت، كانت اول مره في حياتي اجمع العيديه بتاعتي، وشفت دعايه اعلان تجاري في التلفزيون انه المطعم ده بيدي وجبه لذيذه وبيدي معاها لعبه صغيره، وانا كنت صغير. كانت اول مره اخش على مطعم بنفسي من فلوس عيديه بتاعتي واشتري وجبه وبس خلاص. وانت المثال سخيف على انه مطعم، لكن لمجرد ان انا عارف حصل ايه لاني قارئ نفسي، طيب التفسير كان سهل جدا. لكن لو ما كنتش عارف نفسي كان ممكن التفسير يوصل لدرجه مرض نفسي. طيب ده باختصار قراءة النفس وأهميتها، والأمثلة على ذلك كثيرة يعني. طيب دكتور، لو أنا قرأت نفسي واكتشفت إن فيها بلاوي كلاكيع بلاوي، طيب ده هينقلنا إلى حاجة كنا ذكرناها أكثر من مرة، وهي قبول الضعف أو قبول النفس، ولعلنا نتكلم في الكلام يعني في الموضوع ده في الجلسة القادمة إن شاء الله. إن شاء الله. أهلا وسهلا. شكرا. استعد بقى. إن شاء الله.